كراميلاتي، اهلا كراميلاتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديده اللي راح تكون على السيت يوانس. علاش يوانس بالذات؟ لانه اليامات اللي فاتوا في ثاني القطع اللي خديتها من عند السيت تاع يوانس. فوالا ما طولش عليكم بزاف، سي بارتي نبداو الفيديو ديالنا تاع اليوم تو سويت. الوغ نبداو اول حاجه مع لي شوسور. وي خديت من عندهم دي شوسور تاع الشتا، دي بوت اي تو، دونك ليا اي الماما، دونك نوريهم لكم هما الاولين، بعدا ننتقلوا للحوايج تاع ملابس الى اخره. دونك حبيت نوريكم اولا الصاك اللي وصل لي فيه لي بوت يوصلوني في دي صاك كي من هكذا، اللي انا وحده من الناس راح نستثمرهم منه وهكا، مام كي نكون رايحه فواياج ولا دونك نحط فيهم لي بوت تاوعي ونحطهم في الفاليزه. دونك فريمون استيس هايله. في دي صاك من هكا، كاين اللي يوصلوا لي في دي صاك هكذا، كاين اللي ما فيهمش يدين، دونك فيهم غير كيس كي من هكا كيما قلت لكم، تقدروا تحطوا فيهم مام لي سوفيتمون تاعكم تكونوا فواياج ولا. وهنا مكتوب اللوغو تاع يوانس. اول بوت اللي هو الماما اللي خديته اللي جاي كي من هكا، دونك هذا جاي في الغري سوري. مالولا نبات لي بلي نوار مي هو نو، ظهر غري سوري اللي جاي كي من هكا بزاف شباب. دونك هنا جاي فيه هاد المسامير جاي كلوتي، ومنا يجي فيه هاد الفتحه باش تلبسوا الصباط تاعكم. فوالا بزاف شباب. دونك انا تانيت في هاد الديتاي. دونك ماما خداتو في 38 وندمنا ما خديناش في بوانتور كبيره شويه على ديالنا، باسكو يجيكم قد فوالا يجيكم فريمون قد. كون خديتو انا تاوعي خديتهم في ال40 باسكو انا لبست 39، خديتهم في ال40 خير. ماما تلبست 38، كون خديتهم في 39 خير، مي سي با غراف. دونك فوالا هذا هي اول بوت خديتهم من عند السيت تاع يوانس. تاني وحاجه خديتهم تانيت سي الماما تانيت اللي جايين هكذا. دونك هذا جاي في لاكولور تاعو بيج. باغ كونطخ هذا فيه لي كولور، كاين فيه النوار وفيه البيج وفيه الغري. نورمالمون ليسونسيال فيه لي كولور. دونك هذا يجي منا بيج في لاكولور هذه، ومنا فيه هاد الديتاي كيما من هكا مزخرف، وفيه باش هاد الديتاي زعما ديروا نو وتزيروه بزاف شباب. هذا تانيت فيه هنا تانيت مام هذا الديتاي. وصلني كيف في الساك كي من هكذا. هذا عجبها بزاف ماما. هذا تانيت خداتو في 38 وجاها سوا مي كما قلت لكم خديناها في بونتور ما اكبر ما خير. فوالا بالنسبه للدوزيام واحد اللي خديناه. دوكا نجيو لدياولي انايا. دونك انايا خديت هاد البوت اللي جاي كي من هكا. دونك هذا جاي طالون. هذا الشكل تاعو بزاف غريب، وهذا واش عجبني فيه. دونك الشكل تاعو غريب. اولا الطالون تاعو جاي بهذا الشكل، شغل ماشي كاري ما فنشوفوهم ولا امو يجي هكذا سي با ليسونسيال. جاي الطالون تاعو بزاف غريب، ومام من القدام جاي هكذا، جاي معوج، ماشي بوانتو ولا ماشي جاي ديريكتومون كاري هنايا ولا. دونك جاي معوج اي حبيته بزاف هذا. دونك هذا خديته في لا كولور كريم، نقولوا كريم، وفيه هنايا باش تحلوا وتغلقوا بيان سور. انا خديته في بوانتور 39 اي بي فوالا من تحت جاي كيما هكا مكتوب فيه بزاف شباب. هذا اي فريمون تري كلاس. انا عجبني غراف مع باغ اكزومبل ساك في لا ميم كولور ولا جو سي با اسكو عندي ساك في لا ميم كولور. عندي هذا بريسك لا ميم كولور، نو سي با لا ميم كولور اسونسيال. ساك في لا ميم كولور ولا ميم سي فولار في لا ميم كولور متحجبات ولا. دونك يجي بزاف شباب في اللبس. اللي خديته تانيت هو هذا تانيت بزاف شباب، مي ماشي كامل الناس تقدر تلبسو ولا الناس كامل اللي يعجبهم. دونك هذا جاي لا كولور تاعو كي من هكا، جاي في لارجون، جاي بري وفيه طالون. هذا انا حبيته باسكو اصلا خديت له جوب كيفو اي سي بور سا خديتهم كيف مي مش حلبسهم كيف باسكو سي ترو اللوك اللي يكون فيه هكا براقي سي ترو. شوف هذا بزاف شباب تكون عندكم سواري ولا تكون عندكم هكذا فيت، دونك يجي بزاف شباب. دونك هذا جاي من الفوق كي تقاشر، جاي الاستيكي، والغريب انه من الداخل هو جاي صباط. شوف راكم تشوفوا بعدين يجي كتقاشط، دونك ما يوجعكمش بزاف، تقدروا تتحركوا به فاسيلمون سوا هنايا سوا هنا. اي فوالا بالنسبه لهذا. اخر بوت خديتو اللي هو هذا. دونك هذا طويل على حياتي. دونك هذا جاي كي من هكذا طويل، كنت ساخفه على واحد كي من هكا مالغري سي با مون ستيل، ما نحبش كامل لي بوت اللي يكونوا كي من هكا، مي قلت بوركوا با يصرا ما تبدليش. مي
كاني ما بدلتش باسكو مالوغوزمون ما جانيش. فوالا دونك هذا خديته في 39. يدخل ماشي ما يدخلش، مي ديرونجاني بزاف سورتو هنايا وبالسيف ما يدخل باسكو هذا الاخر تاعو تحبس غير هنا. دونك كي نلبسو وين ما كنتش لابسه سروال باغ اكزومبل يدخل لي فاسيلمون هايل، مي كي كون لابسه سروال يديرونجيني بزاف. دونك بالسيف ما يدخل، وهذا هو الديفو اللي ما عجبنيش فيه. دونك دخلوا رجليكم حتى هنايا، ليسونسيال ما عجبنيش بزاف هذا، مي الشكل تاعو مانيفيك. اللي عندها رجليها ما على باليش انايا تاع باغبي صغار يدخلوا بالخوف ماشي بابور كيما ديالي يجوها شابين. مي اذا عندكم كيما ديالي من الاحسن تاخذوا بوانتور كبيره عليكم، سي ميو باش يدخل لكم فاسيلمون باش ما يديرونجيكمش ثاني هنايا. مي سينو هو كالشكل بزاف شباب. دونك الطالون تاعو جاي هكذا، جاي منا بهذا الشكل ويجي فريمون طويل يوصل للركبه. نجو دوكا الحوايج ونبداو باول حاجه اللي عجبتكم اللي شفتوها في الانستغرام اللي هي هاد لا جوب. دونك هاد لا جوب حبيتوها بزاف كي شفتوها في الانستغرام. كاين اللي ايدو، كاين اللي ما حبوش، كاين اللي عجبتهم بصح يقولوا لي سي با شابه مي سي با مون ستيل امبوسيبل نلبسها. دونك يضحكوني ويعجبوني بزاف هذاك النوع تاع يقولوا لي يسرا بزاف شابه عليك وبزاف مليحه ما نقدرش نلبسها. انا بخصي ما نقدرش نلبسها. دونك فوالا كيفاش تجي. باغ كونطخ هادي لا دوبلور تاعها اللي من تحت قصيره، دونك لازم لكم تلبسوا من تحت تلبسوا كولون ولا تلبسوا ما لاباليش انايا باش ما يبانلكمش فيزو ولا باسكو جايه قصيره وجايه في ترونسبارون. مي انا ما ديرونجانيش باسكو اصلا نلبسها مع حاجه متحتر. انا امبوسيبل نلبس لا جيب وحدها، لازم نلبس عفسه تحتها. دونك فوالا بالنسبه لهذه جايه بليسي طويله وفي هاد لا كولور اللي جايه في الفضي مانيفيك، انا عجبتني. تلبسوها مع بول في النوار ولا ميم جيلي هكا في النوار تجي فريمون توب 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 توب. لهاد لا جوب انا زعما خديت هاد الكول غولي يجي كي من هكذا فوالا فيه الكول هنا. دونك خديتو لا جوب زعما. الحاجه اللي تعجبني في هاد النوع تاع لي بول اللي تحكموا من تحت سي كو كي تلبسوا جوب ولا تلبسوا بونطالون تلبسوا اي حاجه ما يقعدش تحرك لكم وتقعدوا غير تدخلوا فيه. دونك هذا يتشد ضربه واحده، جاي ستيل تاع مايو كي من هكا يتشد ضربه واحده وين تقعدوا تتحركوا براحتكم. ما تقعدش هذاك البول اللي يخرج لكم على السروال تاعكم ولا. اي سي بور سا علاش خديت هاد البول اللي قلت على بالي باللي يسرا تسحقيه وتلبسيه مع من الداخل باش يدفيك ولا. دونك فريمون جو هذا هايل. في الحوايج خديت تاني هاد البول الصفر اللي شفتوني به في الانستغرام تاعي. دونك هاد البول في الاصفر اللي مام هو وسخت. دونك اللي مام هو تاني بزاف شباب. دونك هنا يجي لارج ومن بعد يتحكم هنايا كيف بالجهه الاخرى وجاي قصير. دونك هذا تاني بزاف شباب يجي توب مع البلو تاني. تشوفوا كي نديروه مع البلو شاني لابسه اليوم. دونك فريمون بزاف شباب هاد البول. ديت تاني هاد المونطو اللي نقيسه لكم. صراحه انا هذا عبات لي مره الاولى بلازر ومن بعد ظهر مونطو ظهر خشين ايتو. دونك فريمون فرحت. دونك فوالا كيفاش يجي هنايا يجي الديتاي تاعو وين يتربط ماشي انا رابطاتو. دونك هو يتربط فيه هنايا غلاقات فوالا وما فيهش جيوب. هذه الحاجه اللي ما عجبتنيش نرفاتني. شكون اللي يحب الجيوب؟ دونك هذا ما فيهش جيوب مالوغوزمون مي سي با غراف. جاي في النوار اي بلون كيما راكو تشوفوا وجاي يوصل تحت لي فاس بشويه. اي بي فوالا بالنسبه لهذا المونطو لي مانيفيك. هذا البيجاما بون باش نتفاهموا ماني متزوجه ماني مخطوبه ماني نجهز ما والو باسكو اشاك فوا تشوفوا هذا النوع تاع لي بيجاما اللي نشريهم يسرا كي تجهزي وتخبي علينا يسرا هاد الحوايج تاع عرايس يسرا اش كي تخبي زعما اش مانيش نخبي ومانيش راح نتزوج وماشي مانيش راح نتزوج في المستقبل بصح يعني حاليا خفت. يعني حاليا ما كانش مشروع زواج مازال الحال الحمد لله. المهم دونك خديت هاد البيجاما اللي جاي 4 بياس نورمالمون. دونك جاي سروال كيما هكذا في الفلور في لا كولور هادي غوز من تحت فيه هاد الديتاي تاع الدونتيل فريمون مانيفيك هذا. دونك هاد البياس الاولى. البياس دوزيام اللي هي هاد
لو او ديالو اللي يجي كيما هكذا. الحاجه اللي ما عجبتنيش الوحيده اللي نشوفها فلوب، علاش داروا الدراعتين هادو في النواغ، كون داروهم في لا ميم كولور سي ميو، لا ما على باليش انايا داروهم في النواغ، هاد الحاجه ما عجبتنيش بزاف. مي سي با غراف. وي هادي ماشي لو او، هذا سي وي هادي هادي لا روب، فوالا هادي معاها اون روب، دونك يجي سروال، حبسوا باش ما تخلطوش، يجي سروال معاه لو او تاعو كي من هكذا، ميم هذا في لي مونش تاعو نواغ، دونك من الفوق ديالو هكذا، ويجي معاهم روب، فوالا تجي اون روب بهذا الشكل. دونك سوا تلبسوا سروال والبول مع هاد لا فيست، دونك معاهم لا بيس كاتريام هي فيست تتغلق كي من هكذا، سوا تلبسوا هاد لا روب مع لا فيست، فوالا دونك يجي 4 بياس اللي بزاف شباب. نسيت لقيت لكم فوتو، نحط لكم فوتو، وثاني نحط لكم لي كولور اللي كاين. دونك كاينه جو بونس في الغرونا، ميم لو غرونا مانيفيك، مي انا خديته في الغوز كي من هكا اي فريمون بزاف شباب، فوالا. خديتها اللي هي هاد لا ليكات اللي جايه طويله، جايه كول غولي كي من هكا، فوالا فيها كول ويديها نورمال. هذه ثاني بزاف شابه مع ان جين تاع كل يوم تاع الجريات، لبسوا معها سروال جين، سروال ليسونسيال اي سروال، وتلبسوا فوقها فيست اي تخرجوا اي فريمون بزاف شابه. ديروا ان ليبستيك في هاد لا كولور مانيفيك. هذه فيها لي كولور، فيها الروج يا ربي، فيها هاد لا كولور بوردو، فيها النوار بلون وغوز، ليسونسيال فيها لي كولور. بالنسبه للجون تاني هذاك فيه لي كولور، فيه البلون نوار غري على ما اظن. ليسونسيال نحط لكم كامل لي ليان تاع هاد لي زارتيكل اللي شفتوهم اليوم تحت في لا بار دانفو. دونك فوالا بالنسبه لهذه. هذه الحاجه الوحيده ثاني اللي ندمت عليها شويتح، اني جبتها في الاكس ال. جو سي با جبتها في الاكس ال، بيتيتر كي قست في السيت بانت لي نجيبها شويه وافيه، مي ان فان كونت كون جبتها شويه في ال سي ميو. مي سينو ما ديرونجاتنيش بزاف. انا ديرونجوني لي زارتيكل تاعي كي نجيبهم في الاكس ال في حاجه وحده، سوا هنا في الكتاف سوا في الصدر، وانا ما نحملش نكون لابسه حاجه بزاف هكذا. مي سي با غراف. فوالا بالنسبه لهذه بزاف شابه هي تانيت. بون نغمض عينيكم على الطاشة وعلى البالون. مي حبيت نوريكم تاني هاد الانصامبل اللي وصلني، ما وريتهمكمش في لا فيديو راني لابساتو ندير لكم في المونتاج. قلت يا يسرا نسيتي اهم حاجه اللي حبيتها بزاف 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 من عند هاد السيت، هو هاد الانصامبل صوف. ديجا هذا راه تري على مود هاد الشتا، دونك راهم سوا جوب وبول، سوا سروال هكذا وبول، سروال يا يكون سليب كي من هذا يا يكون لارج. ليسونس حبيت نوريه لكم، دونك انا خديته في هاد لا كولور اللي تكون غوز كلير. دونك فوالا نحط لكم فوتو باش تشوفوه مليح تاني في الفيديو. اي فوالا حبيباتي، بالنسبه للسيت تاع يوانس نحط لكم جميع الروابط تاع هاد لي زارتيكل تحت في صندوق الوصف، نحط لكم الرابط تاع هاد السيت اللي تحت في صندوق الوصف. وهذا ما كان، نحبكم بزاف، تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. باي باي.